In this exercise, configure Premiere Pro to automatically backup open projects every 5 minutes and to save a maximum of 13 project versions. هنا مطلوب اننا كل 5 دقائق يتسجل اوتوماتيكمون، و Adobe Premiere يسجل اوتوماتيكمون في نفس الوقت يسجل ليا 30 نسخة على ابعد تقدير. بمعنى ان هاد العمليه ديال التسجيل يمكن لي نرجع للنسخ ديال التسجيل، يعني اي موديفيكاسيون درتها، يعني بحال اللي عندي 30 بروجي and save a maximum of 30 project versions. لي فيرسيون في كل بروجي 30 فيرسيون. الوغ كيفاش نديرو هاد العمليه؟ تمشيو لإيديت، تمشيو لبريفرنسز، وتمشي لاوتو سيف. في اوتو سيف تندير هنايا 5 minutes وهنا 13. Alors, خصني نكوشي automatically save project. Automatically save project every 5 minutes maximum project versions 13 وندير اوكي. اذا هذا هو المطلوب في هذا الاكزرسيس.